ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم الكور تاع لي زيموبيليزاسيون حيكون كور مختصر، هو بالنسبه للناس اللي تقرا في المدارس الاقسام التحضيريه، يعني حاجه خفيفه. داكش لي زيموبيليزاسيون راهم فيهم بزاف اشياء معمقه اللي حتكون ان شاء الله في فيديوهات قادمه ان شاء الله في لا كونطابيليتي ابروفوندي باذن الله. اسمها هذه راح نديروها غير للناس اللي حتقرا يتوجدوا لها لي زيكزامان تاع بريمير اني. نبداو في الكور هذا راح نديرو لي زيموبيليزاسيون كوربورال اي لي زيموبيليزاسيون انكوربورال، وان شاء الله في فيديو اخر نديرو لي زيموبيليزاسيون فينانسيير. نبداو مع لي زيموبيليزاسيون كوربورال اللي هي بالعربيه التثبيتات العينيه، يعني التثبيتات الملموسه. اوكي. sont des actifs corporels détenus par l'entité pour la production, la fourniture de services, la location, l'utilisation à des fins administratives dont elle attend des avantages économiques futurs et dont la durée d'utilisation est censée se prolonger au-delà de la durée d'un exercice. Donc, هما les immobilisations corporelles هما أصول عينية تملكها المؤسسة للإنتاج ولا لتقديم خدمات ولا للكراء ولا لاستعمالات لأغراض إدارية. هاد الأصول هذه باش تشريهم باش تقدم لها من بعد ديزافونتاج ايكونوميك فيتور، يعني حيكون فيها ديزافونتاج فوائد اقتصادية مستقبلية، حيكون فيها حتى تدخل لنا دراهم. مثلا نشريو برودكسيون، رانا نشريو لا ماشين هذيك باش تنتج لنا المنتوجات اللي نحتاجوها، هذوك المنتوجات راح نعاودو نبيعوهم، اذا راح تمدلنا ديزافونتاج ايكونوميك فيتور. اوكي. Et dont la durée d'utilisation est censée se prolonger au-delà de la durée d'un exercice. معناها باللي la durée d'utilisation ولا مدة الاستعمال تاع هذه ولا المدة النفعية تاع هذا لاكتيف ولا لي موبيليزاسيون راهي تفوت عام، تفوت عام، يعني ديباسي ان اكزرسيس اللي هو عام، لازم تفوت عام، سينو ماهيش ديزيموبيليزاسيون. هنا رمارك واش هما لي زافونتاج فيتور اللي نهضروا عليهم. هما يديزيني le potentiel d'un actif à contribuer directement ou indirectement à générer des flux de trésorerie au bénéfice de l'entité. Donc les avantages économiques هما إمكانية، هو يمثلوا لنا إمكانية الأصل في المساهمة بطريقة مباشرة أو غير مباشرة في إدخال تدفقات الخزينة لفائدة المؤسسة، يعني حيدخلونا دراهم لفائدة المؤسسة. Remarque هي تقولنا un actif immobilisé dont la durée d'utilité est inférieure à un an n'est pas considéré comme immobilisation. Ok. un actif يكون قل من la durée d'utilité تاعو قل من العام راهو ماهوش immobilisation. Un actif immobilisé dont la durée d'utilité dépasse un an et de faible valeur est considéré comme consommation dont l'exercice de sa mise en service n'est pas considéré comme immobilisation. كاينين des immobilisations يفوتوا العام، plutôt des actifs يفوتوا العام mais هما actifs immobilisés mais لا فالور تاعهم فابل بزاف. دوك نشوفوها في ان اكزامبل في ليكزارسيس ان شاء الله في الفيديو الجاي جاي. فابل بزاف نحطوهم كوم كونسوماسيون، يعني يكونوا في لا كلاس 6. باغ كونطخ لي زيموبيليزاسيون يكونوا في لا كلاس 2. اوكي. لي زيموبيليزاسيون كوربوريل سون لي تيران، الاراضي، لي كونستركسيون، لي انستالاسيون. لي كونستركسيون هما البنايات، لي انستالاسيون تكنيك، لي انستالاسيون تكنيك de production، يعني تقنيات الإنتاج ولا منشآت تقنيات الإنتاج، وكذلك الماتريال اندستريال اي اوتياج اي لي زوتي انفورماتيك. ماتريال اندستريال اي اوتياج هما المعدات والادوات الصناعيه، وثاني لي زوتي انفورماتيك. اوكي. لي ديفيرون كونت تاع لي زيموبيليزاسيون كوربورال سون لو اس اف تاعكم راهو فيه كامل لي كونت. اوكي. كامل لي كونت. حنا راح نشوفوا لي كونت تاع لا كلاس 2 اللي هي راح تكون immobilisation
l'immobilisation, la classe 2 c'est immobilisation. 21 c'est immobilisation corporelle. كما كنتو تشوفوا 21 immobilisation corporelle. هاد لي كونت كيما راهم راح تلقاهم في الاس اف، اللي عنده الاس اف راه يروح لا كلاس 2 ولا لي كونت 2 يلقى هاد لي كونت. سي با لا بين نشوفوهم شي هما 211 سي تيران، 212 اجونسمون اي اميناجمون دو تيران يعني عمليه ترتيب وتهيئه الاراضي. هادو علاش راني نشرح لكم بالعربيه باش تهزوا لي تيرم، لازم تهزوا المصطلحات اوكي. باش من المره الجايه كي تقرا اجونسمون اي اميناجمون تعرف باللي عمليه ترتيب وتهيئه الاراضي اوكي. كونستركسيون هي البنايات، انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج اندستريال اللي هي المنشآت التقنيه والمعدات والادوات الصناعيه. اوتر ايموبيليزاسيون كوربورال اللي هي تثبيتات عينيه اخرى اوكي. تثبيتات عينيه اخرى يعني من غير هذو اللي الفوق، من غير الربعه اللي سيتيناهم الفوق. كل حاجه سيتيناها راهي عندها لو نيميرو دو كونت تاعها، لازم تحفظوا لو نيميرو دو كونت. ماشي تحفظوه مي لازم تعرفوا شنو هو لو نيميرو دو كونت هذا، خاطرش ان شاء الله اذا حديروا لا سبيسياليتي تحتاجوها في الخدمه. Les comptes d'immobilisation corporelle sont débités, يعني حيجيو في الديبي à la date d'entrée des actifs sous le contrôle de l'entité. Une fois يدخلوا لنا les actifs وتكون عندنا le contrôle، المؤسسة تكونتروليهم، يكونوا نسجلوهم directement à la date d'entrée اوكي. يتسجلوا في المحاسبة تاع المؤسسة. par exemple هنايا يجيو le coût تاعهم soit le coût d'acquisition اللي حنشوفوه من بعد، soit la juste valeur c'est la date d'entrée، la juste valeur تاعو تاع هذاك لاكتيف la date d'entrée. هل لي كو داكيزيسيون جوست فالور ان شاء الله نشوفهم في فيديوهات واحده اخرى، خاطرش كاين بزاف لي فالور، كاين فالور ريكوفرابل ريزيدويال انسي دو سويت، نشوفهم في فيديو وحدهم سيبارابل باش تفهموهم مليح باذن الله. عندنا لا كونطابيليزاسيون شحال يجي فيها ديبي كريدي كيما راكم تشوفوا كيما تعودنا في لي كونط كامل. كي يكون عندنا اكيزيسيون بيان اشا ولا اوبتونسيون انسي دو سويت، اي مو قريب اكيزيسيون ولا ريسيبسيون ولا اي حاجه معناها اشا. هادو هما لي كونط تاعنا كي تكون ايموبيليزاسيون كوربورال. انا درت لكم 21. لو اكس هذا كابابل يكون 1 تيران، كابابل يكون 2 اميناجمون اي اجونسمون دي تيران، 1 سي دو سويت اوكي. مع شكون؟ مع لو فورنيسور، يكون الكريدي تاعنا هو لو فورنيسور دي موبيليزاسيون، حنا نشريوه من موردي التثبيتات اوكي. لي بيلي تاعنا حيكون اكيزيسيون دي موبيليزاسيون كوربورال ولا اكيزيسيون دان تيران ولا اكيزيسيون دون كونستركسيون، المهم لي موبيليزاسيون اللي شريناها اوكي. وهنا لو مونطون دو كالكول. بون entre parenthèses ما تنساوش لا تي في اي ديدكتيبل اوكي. نشوفوها ان شاء الله في لي زيكزارسيس الجايين. ما تنساوش لا تي في، انا نسيت ما حطيت لكمش لا تي في. اذا عطاوه لكم اوغتاكس لازم تخرجوا لا تي في وحدها ديروا لا تي في. واذا عطاوه لكم اونتيتي سي ميم هو تجبدوا لا تي في وحدها خاطرش عندها كونت وحدها اوكي. Le coût d'acquisition ou d'achat comprend les éléments suivants. Donc واش هما les éléments اللي يجيو في le coût d'achat؟ حنا واش حيعطيونا؟ كابابل يعطيك لو كو داشا ديريكتومون، ما كاين حتى مع حتى حاجه، وكابابل يعطيك لو بري داشا. دونك يعطيك لو بري داشا، لو بري داشا راهو غير سعر مثلا الحاجه اللي شريتها، التثبيت اللي شريته، مثلا سعر الارض فقط، سعر الماشينه اللي شريتها اوكي. بصح كي نقولوا كو داشا، لو كو داشا هذا راح يكون لو بري داشا بلوس واش لي شارج اي لي فري. حيكونوا كاينين دي شارج انديريكت و دي شارج ديريكت اوكي. هذا هو الفرق بين بري و كو، تكلفة سعر الشراء وكاين تكلفة الشراء او فرق اوكي. اذا كيفاش نحسبوا لو كو داكيزيسيون؟ لو كو داكيزيسيون اللي هو تكلفة الشراء هو لو بري داشا تاع الشرينا نزيدو لو لي فري ديريكت interne ou externe permettant la mise en service du bien tel que، يعني حيديروا لنا يسمحوا لنا انه نحطوا يبدا يخدم لنا لو بيان تاعنا كيما شكون لي دروا دو دوان، يعني اذا حنجيبوه نامبورتيو الماتريال تاعنا لازم يكونوا كاينين لي فري دو دوان. دونك لو دروا دو دوان
نزيدو لها les taxes non récupérables. دوك نشوفو مثال على une taxe non récupérable. Les frais de transport, d'installation, de montage nécessaires à la mise en état de fonctionnement de l'immobilisation corporelle. Ok. Les frais de transport يعني مصاريف النقل، مصاريف التثبيت، مصاريف التركيب اللي تساعدنا ان نحطو تبدا لا ماشين ولا l'immobilisation corporelle تاعنا تخدم. Ok. Les honoraires des professionnels tels que les architectes et les ingénieurs intervenant dans la phase d'acquisition et de mise en état de fonctionnement du bien. Donc, les honoraires تاع شكون architectes ou les ingénieurs تاع les professionnels اللي عندهم علاقة بالموبيليزاسيون اللي شريناها، كانت أرض، كانت بناية، كانت ماشينة، عندهم علاقة بهذا الشيء، وهما حيساعدونا ان نخليو هذا الشيء اللي شريناه يمشي، لي موبيليزاسيون اللي شريناها تمشي لنا. نزيدو لها les frais généraux et administratifs des structures dédiées à l'acquisition d'immobilisation corporelle. كاينين des frais généraux et administratifs يكونوا كي نشريو l'immobilisation. أو يمدوهم لكم في لينونسي ديكزارسيس، يقول لكم فوالا فري دو ترونسبور، فري دانستالاسيون، يقول لكم دروا دو دوان، تسمى يعطيوكم هاد لي تيرم هادو. كي تلقاو لي تيرم هادو على بالكم بلي راح تزيدوهم. مثلا يقول لكم لي فري دو بروفيسيونيل ولا لي فري دان اركيتكت، مدالكم يقول لكم لي فري جينيرو اي ادمينستراتيف دو مثلا 1000 دينار انسي دو سويت، ام يعطيوكم هاد لي تيرم. وكاينه حاجه اخرى زادوها لي كابابل اللي تزيدها المؤسسه، اللي هي لو مونطون estimé des coûts de démantèlement des équipements et de remise en état du site s'il y a une obligation pour l'entité. Si l'entité est obligée باش يكون عندها un montant estimé pour démantèlement، يعني حيديمونتي مثلا حاجه، مثلا كيما لي ماشين حتعاود ديمونتيهم، تسمى حيكون ولا حيهزوهم يبدلوهم يديهم ان سيت واحد اخر، يعني لوكال واحد اخر. دونك لازم دير ان مونطون استيمي لهذا. اذا عندها نيه انها راح ديبلاسيهم ولا راح ديمونتيهم، لازم دير لهم ان مونطون استيمي بور لي فري دو ديمونتيمون. هذه راهم يعطيوها لكم ثاني كوم دوني في ليكزارسيس. اوكي، هادو كامل اللي كي نزيدوهم لو بري داشا نلقاو لو كو داشا، ورانا راح نشوفوه في ليكزارسيس ان شاء الله. بون، هذا مع لي زيموبيليزاسيون كوربورال. هذه ابسط شيء في لي زيموبيليزاسيون كوربورال. لي زيموبيليزاسيون كوربورال التريتمون تاعهم راهو معمق بزاف، نتوما ما راكمش راح تشوفوه درك، راح نشوفوه ان شاء الله فيتورمون في لا كونطابيليتي ابروفوندي. نروحوا لي زيموبيليزاسيون انكوربورال، وهي التثبيتات الغير عينيه ولا الغير عينيه. اوكي، هي التثبيتات الغير عينيه، يعني التثبيتات غير ملموسه. ليزيموبيليزاسيون كوربورال est un actif identifiable معرف non monétaire غير نقدي et immatériel يعني غير ملموس، contrôlé et utilisé par l'entité dans le cadre de ses activités، يعني تحت سيطرة المؤسسة وتستعملو باش تمشي النشاط تاعها. Il s'agit par exemple de fonds commerciaux acquis, de marques, de logiciels informatiques ou autres licences d'exploitation, de franchises, de frais de développement d'un gisement minier destiné à une exploitation commerciale. Donc, par exemple, les immatériels, يعني ما نتوشيوهمش. نشوفوا la comptabilisation تاعهم كيفاش تكون. Les différents comptes d'immobilisation incorporelle selon le SIF، ديما selon le SIF، اللي عنده SIF يروح لا كلاس 2، يروح الاولين راكم تلقاوهم هما الاولين في SIF تحت لا كلاس 2. 20x immobilisation corporelle تكون فيها 203 les frais de développement immobilisables، اللي هي مصاريف التنمية قابلة للتثبيت.
وكاين دي تريتمون في هاد لي كونت. logiciel de son cas c'est logiciel informatique et assimilé يعني برمجيات المعلوماتية وما يشابهها assimilé يعني ما يشابهها. 205 concessions et droits similaires brevets licences marques يعني الامتيازات كما نقول concessions et droits similaires يعني الامتيازات والحقوق المماثلة للبراءات الرخص اللي هي لي ليسونس اي لي مارك اللي هما العلامات سورتو العلامات التجاريه. 207 ايكار داكيزيسيون فرق الشراء هذا ماكمش حتشوفوه في لي زيكزارسيس تاعكم حتشوفوه ان شاء الله اذا تخدموا يعني وتكون فريمون اون غروند انتربريز اللي تقدروا تشوفوا فيها هاد كامل لي كونت. اوكي 208 سي لي زوتر immobilisations incorporelles. Bon, pour la comptabilisation, le compte d'immobilisation incorporelle sont débités à la date d'entrée des actifs sous contrôle de l'entité. Alors, débité, يعني يجيو في الديبي. Le débit تاعهم 20x اللي capable يكون 3 4 5 7 8 ça dépend على l'immobilisation اللي شريناها مع شكون crédité مع le fournisseur d'immobilisation. Bien sûr, immobilisation باين راح يكون فيها le fournisseur d'immobilisation واش راح يكون فيها le fournisseur de biens et services. OK. Libellé c'est acquisition d'immobilisation incorporelle. OK. وما تنساوش لا TVA. J'espère ان شاء الله تكونوا فهمتوا لو كور اني حاولت نختصر لكم فيه ان شاء الله تكونوا فهمتوه. نروح نشوفوا ان شاء الله مع بعضنا لا فيديو تاع ليكزارسيس اللي فيها شحال من اوبيراسيون على لي زيموبيليزاسيون وكاين ان تيرم واحد اخر راح نشوفوه اللي هو لو بروراتا دو لا ديدكسيون. بروراتا دو لا ديدكسيون نهضر لكم عليه باختصار شديد ان شاء الله تفهموا. ايا ما تنساوش ديروا لنا جيم اي بارطاجيو مع صحابكم باش يستفادوا منهم هما وبيان سور ابونيو لاشين باش تستفادوا من لي فيديو ان شاء الله وتجيكم لا نوتيفيكاسيون باللي دين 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 جانا فيديو جديد. الى اللقاء ان شاء الله، نتلاقاو في لا فيديو الجايه.